السلام عليكم الجماعة. طلعت شحال من واحد سيد، شحال من واحد مبغاش يطلع. بار اكزومبل غادي نقولكم بلي ماشي افر من الانترنت، ماشي افر من الانترنت. دوك نشرح لكم ونقولكم هذا واحد راه يدخل لي ميسنجر، يبلوكي لهم لي كونيكسيون، باسكو ملي تهضر مع واحد ما تطيقش تهضر معاه، ومين تعيط لواحد ما تطيقش تهضر معاه، ومي تكلم واحد ما تطيقش تهضر معاه، ومي تكلم صاحبك يبلوكيك من الداخل ما تطيقش كي تهضر مع صاحبك. ماشي افار كونيكسيون. انا الميسنجر، انا الانترنت راهي طالعه عندي نورمال، راهي فيهم واحد البوطونه خضراء هذيك تاع لي ميسنجر وكاع، بصح مي تطيق تهضر معاه ما تطيقش كي تهضر معاه. وماشي افر من الانترنت، افر من الكونيكسيون. هذا راه مبلوكينا الكود تاع الكونيكسيون. راه بالك ربع خطرات رانا نهضرو. من نبغي نهضر مع كاش واحد ولا كيما بار اكزومبل بغيت نهضر مع والد زيتون دروك، ما طيقش كي نهضر معاه، راه مبلوكي الكود تاع الكونيكسيون. ايا وهذا الشماتة، هذا الشماتة راه داير لنا عفسة. ايا نقولكم بلي يا خوتي، شو يا خوتي، لا تبغونا عاونونا، ديروا لونكات غير عند لابوليس وقولوا لهم قسما بالله العظيم يا خوتي ما تامنوا، راه داير لنا عفسه راه داير لنا عفسه في الكونيكسيون. باسكي رب خطرات راني نعيط لكم دروك. ديجا بغيت نطلعك، من بغيت نطلعك مكاش حاجه ما تسعاش. راه مبلوكينا الخيط تاع الكونيكسيون من الداخل، هو راه مبلوكيه قسما بالله. الله راه مبلوكينا الكونيكسيون من الداخل، راه مبلوكينا الكونيكسيون من الداخل، راه مبلوكي الخيط تاع الكونيكسيون. باسكو هذا راه داير عفسه، وهذا المجرم راه داير عفسه. رانا في 4 ايام رانا نتبعو فيهم، ما بغاش يحشم قسما بالله العظيم. وشوالا من راني نهدر مع ناس ولا يبلوكيني من عند ليزامي ما يطلعوش عندي، ما يطيقوش كي يقراو عندي. 4 خطرات راه مبلوكيني من عندهم، باسكي كل خطره انا نقول الانترنت كملت، انا الانترنت ما مكاش. لا هذه ماشي افار الانترنت، هذه افار راه مبلوكينا الخيط تاع الكونيكسيون. بالك 5 خطرات وانا نسي، كيما دروك بغيت نسي والد زيتون نهضر معاه مكاش، راه مبلوكينا الخيط تاع الكونيكسيون، راه مبلوكيهنا. بالك يا شو يا خوتي، بالك راهم في 4 خطرات، بالك في 4 خطرات نسي ما كان والو. البارح بطفي سالامون فاني مكاش، راهم مبلوكينا. بالك 5 خطرات، 5 خطرات راهم مبلوكينا قسما بالله يا خوتي ما رانا نكذبوا عليكم. بالك 5 خطرات راهم مبلوكينا، بالك 5 خطرات راهم مبلوكينا. ما كان والو تا حاجه ما تكذب، قسما بالله يا خوتي. هذا الشماته والله العظيم الله دايرنا فيس في الانترنت، اقسم بالله العظيم. انا شوالا انا نعلم الامن الوطني قال بلي هذا بلي راه دايرنا فيس في الانترنت. الا طيقو تحكموا فيه ما تطيقوش تحكموا فيه. لونسي البياري تاع وهران بلي يتحكموا فيه، الا جاي من وهران يتحكموا فيه، جاي من مصغالم يتحكموا فيه. باسكو علاه ما بغاش يهديه ربي. باسكو رانا كل خطره رانا نحشمو وما بغاش يحشم على روحه. كل خطره رانا نحشمو وما بغاش يحشم على روحه. باسكو علاه هذا راه دايرنا فيسي الانترنت.
هذا راه داير نافيس هاكا الكونيكسيون حبسها بن عمي. ما قسما بالله يا خوتي والله ما راني نكذب عليكم، باسكو من وليت نهضر مع كاش واحد هكا، نهضر مع كاش واحد عرفها كان مع واحد من لي زامي بلوكالي كلشي بلوكالي، كاع كونيكسيون بلوكالي، ما معينا نحشمو ما بغاش يحشم قسما بالله العظيم. اود عمي بن عمي بزاف، اود عمي بزاف اكرهنا ولد عمي. انا جايبها غي مورايا راه جايبها غي مورايا انايا بزاف من عمي يا بن معينا نحشمو. والله العظيم راني نقولكم، والله راني نحلف لكم والله سيدي يا خوتي ما راني نكذب عليكم قسما بالله العظيم بزاف والله لا بزاف والله العظيم. سمعتوني خوتي؟ ها ما على باليش انا قاعد كيما كان بغي نعيط ولا يروح يدخل لداخل يدير نيميرو تكون تاعه، دير نيميرو تكون تيري تاعه، ايا ويتمصاي بلوكي في لي تمصاي بلوكي في لي سينيال وسينيال وبلوكانا كلشي. والله العظيم الله داير كوتيري قسما بالله يا خوتي ما راني نكذب عليكم. هذا الشماتة هذا داير كوتيري قسما بالله العظيم. انا معليا نعلم الى الامن الوطني ما بغاش يحشم على روحه، ما بغاش يهديه ربي، نعرف شا ندير انا فاني نعلم الامن الوطني يديروا له لا روشاش يكتبوا له بيفي ايوا هما يدبروا رسالهم، ما بغاش يحشم على روحه راك تشوف شا نديرو له. يا ود عمي بزاف والله لا بزاف قسما بالله والله لا بزاف اقسم بالله العظيم يا خوتي لا بزاف معينا نحشمو ما بغاش يحشم على روحه. ذاك ندبر راسي ونعرف شا ندير له، ذاك ندبر راسي انا فاني ما بغاش يحشم على روحه، ذاك نوري له الحشمه كي دايره، ذاك ندبر راسي بزاف والله لا بزاف معينا نحشمو ما بغاش يحشم على روحه. والله العظيم اللي بلوكالي كلشي كاع الانترنت بلوكالي كونيكسيو بلوكالي الكود تاع كونيكسيو كلشي بلوكالي. اما هم هذا مرقها بن عمي والله لا مرقها يا خوتي قسما بالله لا مرقها والله لا مرقها والله يا خوتي لا مرقها بزاف ولد عمي بزاف عليه قسما بالله. او كاع كيما هاكول معينا نهضرو معاك من نبغي نهضر معاك كاش واحد، نبغي نهضر مع وليد زيتون راح بلوكالي كاع السينيال تاع الانترنت بلوكا قسما بالله العظيم. وغادي نعلم من لابوليس، ودروك نعلم من لابوليس تاع مصغاليم وتاع وهران، نقولهم بلي كاين واحد راه يبلوكي لي سينيال تاع الانترنت، بلي من نهضرو مع كاش واحد بلي راه يدخل ليكود كاع النوامر راه يديهم من ليكود قسما بالله العظيم. خليهم هما ياخذوا قضية التحقيق، باسكو علاه ما بغاش يحشم على روحه، ذاك نورو له الحشمه كي دايره، باسكو علاه والله العظيم يجبدوه في كل بلاصه، اقسم بالله العظيم الا جبدوه في كل بلاصه ما بغاش يحشم على روحه، ذاك نورو له الحشمه كي دايره. اما لي ما باسكو علاه حقرنا ولا حقرنا بالعين، حقرنا بالعين، احنا ما درنا له والو، راح بلوكرنا كاع لي سينيال تاع الفيسبوك قسما بالله العظيم. نهضرو مع الناس ما ولا يتغلب علينا كالشغل، يتغلب علينا ذراع ايا ولا كالشغل يحقر فينا عيناني، يحقر فينا الصومبيتي والله العظيم. وما نكذبش عليكم والله العظيم ما راني نزعق عليكم خوتي، والله العظيم كالشغل اللي يحقرنا عيناني، والله لا يحقرنا عيناني كل شيء يحقرنا عيناني والله بنعاني.
بالعاني هو اللي ولا يدير لي كود، يدير لي كود تاع السينيال تاع الانترنت، يروح يدير واحد الكود، يدي كود سيري هذاك يجبده، اي يقعد يقرا فيه، بعد هو يروح يقول للناس، يقول للناس باللي اعطوني لي كود تاع لي زامي اللي مع ابراهيم، لي امي مع ابراهيم، ايا يدي لك الكود يقراه، يقعد يبلوكي في الناس، ايا يقعد يبلوكي فيهم. بعد شتا يدير؟ يبلوكي لي زامي كعب بالك 1100 لي زامي، هذوك لي زامي ما يولوش يطلعوا عندي كشغل يبلوكيهم لي، باسكو علاه هو ما ولاش يقرا، كي شغل السينيال عندي ما ولاش يقرا، هيا دروك تميم قاعد تنعيط مركز بيها، هيا دروك نقول لك الحشمه ما بغيش تحشم على روحك، ذاك نقول لك الحشمه كي دايره، قسما بالله العظيم اقسم بالله العظيم اقسم بالله العظيم الا وصلت لك الامن الوطني تاع شلف ونوصلك الامن الوطني تاع مصغالين، اقسم بالله، باسكي علاه هذا راه داير جريمه كبيره، راه داير جريمه كبيره، بالك 300 الف لي زامي راه مبلوكيهم لي، اقسم بالله العظيم، ما بغاش يحشم على روحه، ذاك نوري له الحشمه كي دايره عند الامن الوطني، بالك 500 الف لي زامي راه مبلوكيهم لي، باسكي علاه اقسم بالله العظيم ما راني نكذب عليكم اخوتي، بالك 1100 لي زامي راه مبلوكيهم لي، خش علاه انايا من وليت نهضر مع كاش واحد هكا نشوف الانترنت ما تبغيش تطلع لي زامي ما يطلعوش عندي، ايوا نسيب بالك 500 لي زامي مبلوكين، قسما بالله العظيم ما راني نكذب عليكم، والله ما راني زعق عليكم، والله بيبو صاحبي بارطاجي ربي يا بيبو، ربي بارطاجي صاحبي بارطاجي، راه معلينا بيبو، والله لا راه معلينا خويا، والله العظيم الا كيما نقول لك بيبو، باسكو علاه نسيب 1100 لي زامي مبلوكين من عندي، بلا 15 لي زامي، باسكو علاه باسكي هادو ما بغاش يحشموا، باسكو راه داير روحو غريان، دوك نوري له غريان كي داير، اقسم بالله العظيم ما تجيش السونطرال ترفده من صغالي ما راني انا نذكرت، والله العظيم انا نوجه رساله للامن الوطني تاع السونطرال، نقول لهم باللي هذا ما بغاش يحشم على روحه، معينا نحشمو ومعينا نقادرو ومعينا كي نديرو، ما بغاش يحشم على روحه، باسكو علاه بلوكالي كاع لي زامي وكاع السينيال تاع الانترنت، دار روحو راه يدي لي كود سيري، كاع بالعاني راه كل شغل يقرا لي زامي، من يقرا لي زامي شوف شحال من واحد راه يبلوكي لي كاع لي زامي من الفيسبوك، اقسم بالله يا خوتي، والله العظيم الا ولا يحقروا فينا عيناني، اقسم بالله كيما دروك جيت نسيي بغيت نطلع والد في الميسنجر، والو كلشي مبلوكي لي، بلوكالي كلشي، قسما بالله يا خوتي، والله ما راني نكذب عليكم، انا نوصي امن الوطني الدرك الوطني باللي هذا المجرم يديروا له عسه، وين ما يروح وين ما يقعد وين ما يجمع يديروا له عسه، هذا العسه هذا مين يديروا له عسه يعرفوه وين يجمع ويعرفوه وين يقعد ويعرفوه عن من راه يروح، ويعرفوا هذيك البلاصه الفلانيه اللي راه يروح لها، ويعرفوا اللي كنت الله يجبدهم، ويعرفوا كل شيء اللي راه يديره، باسكو علاه والله ما عينا نحشمو، ما بغاش يحشم، درك نوري له الحشمه كي دايره، قسما بالله ما راني نكذب عليكم، والله يا خوتي ما راني نقصر عليكم، باسكو بالك حشمت 5 خطرات، ما بغاش يحشم على روحه، ولا يمرقها على روحه، بصح ذاك نوري له المروقيه كي دايره، اقسم بالله عليا عظما، والله ما راني نكذب عليكم، والله العظيم الا قعدت البارح بايت في سلامان،
الا 5 خطرات عرفته باللي ولا يبلوكي لي السينيال تاع الانترنت. اقسم بالله العظيم ما راني نكذب عليكم. بصح دروك نوري لها الحشمه كي دايره، ما بغاش يتشمع على روحه. دروك ندير لها العسه وندير له ويعسوه وين راه يروح وين راه يجمع وين راه يدخل البلاصه الفلانيه اللي راه يدخل لها يعسوه ليها. ودروك ندير له سيكيريتي مينيتير يعسوه. ما بغاش يحشم على روحه وما بغاش يقلع الحشمه على روحه. دروك نوري لها الحشمه كي دايره. باسكو علاه معينا نهضروا صاي كرهنا ضرينا قسما بالله. دروك نوري له دروك نوري له العقليه اللي راه فيها. دروك يديروا له العسه ويخرج من يبغي يخرج ومن يبغي يدخل ومن يبغي يجمع العسه اللي راه. دروك نديروا له عسه اللي هذا التدخيل اللي راه داخل فيه. دروك نتجبدوه ليه. دروك تشوف نتجبدوه. والله العظيم وما تجبدك السونطرال وتوري لك هذاك التدخل اللي راك داخل فيه وتجمع لك تجمع فيه. والله ما يضرطوكش قسما بالله ما نتذكروت. باسكو علاه معينا نحشمو صاي مركتها على روحك. صاي انا نقول لك والله العظيم قسما بالله يا خاطي ما راني نكذب عليكم ولا نزعق عليكم. والله يا خوتي قال بالك 5 خطرات وين قاعد 5 خطرات بيت في سلامان. وانا قلت الفيسبوك تاعي ماله تنسب السينيال راح تنسب الكونيكسيو تحول روحها الخطره اللي نبغي نبارطاجي حاجه نسيب الميسنجر مكاش. والله نسيب الميسنجر مكاش. والله العظيم معينا نحشمو ما بغاش يحشم على روحه. لكن نوري له الحشمه في السونطرال. اقسم بالله العظيم وما يتجبدوش البلاصه اللي راه فيها وما يتجبدوش يضرطوها هراوه. ما راني انا ونتذكروت. دروك نوري له الحشمه اللي راه فيها. باسكو علاه معينا 5 خطرات حشم على روحك. دروك نوري لك الحشمه كي دايره. والله ما يرسل لك بيفي لداركم وتسمعك السونطرال ما راني انا ونتذكروت. ما بغيش تحشم على روحك. دروك نوري لك الحشمه كي دايره. ابن عمي كرهنا ولد عمي كرهنا. تا الفيسبوك راحوا له قلعوا لي كونيكسيو على الانترنت حولوها لي ولا يتحول ميسنجر وحده كلشي ولا يتحول وحده. والله ابن عمي كرهنا ولد عمي قسما بالله لا كرهنا. والله لا كرهنا ابن عمي كرهنا ما طقناش. والله ما طقنا قسما بالله العظيم ما طقنا. والله ما طقنا 5 خطرات. انا نبغي نعيط لوالد الزيتون والله ما نحكمه. هذا واحد راه داخل في الكود تاع الكونيكسيون راه داير كود سيري يتمشى به. واش نقول لك. دروك نعلم لك للسونطرال وتجبد لك البيفي يرسلوا لك بيفي ويماركوا لك اسمك ونوري لك. قسما بالله ما راني طايقك. راني نقول لك والله ما راني طايقك. والله الا جبدتك وين تجمع ونجبدك وين تقعد نجيب لك بلاصه فلانيه وين راك تجمع فيها يضرطوك هراوه. والله الا ضرطوك هراوه. مبغيش تحشم على روحك. لكن نوري لك الحشمه كي دايره. السلام عليكم وسمحوا لي خوتي. ربي يحفظكم ان شاء الله وربي يحفظكم. والامن الوطني تجبدك وين راك تجمع بلاصه ويجيب لك راسي كيريتي مينيتير. اقسم بالله ما نضرتك. والله الا خريت على روحك هراوه ورجعت شو راني نقول لك. السلام عليكم.